زميل عماد تحدث عن استخدام المعلوماتية أو الثورة المعلوماتية لخلق فرص للشباب، لخلق فرص اقتصادية نستطيع من خلالها أن نحظى باقتصادنا. أنا سأحاول التركيز على جانب آخر وهو جانب المواطنة. وفي البداية سأتحدث عن شخصية حنظلة. هي شخصية خلقها الفنان الكاريكاتوري ناجي العلي، وهي تمثل أو ترمز لكثير من المواطنين في عالمنا العربي الذين يعني الحياة بالنسبة لهم بدون عيش. وعندما أتحدث عن عيش أتحدث عن معنيين. المعنى الأول اقتصادي، هو يعني كيف أن المواطن يعيش في فقر وفي جوع وفي وضع اقتصادي سيء بسبب سوء إدارة البلدان التي يعيش فيها هؤلاء المواطنين بشكل أو بآخر. المعنى الثاني لكلمة عيش هي الكرامة والحرية والقدرة على التعبير. وعندما سئل يوما ناجي العلي متى سنرى وجه حنظلة؟ ما هو اليوم متى يمكننا أن نرى وجهه؟ قال ناجي العلي سنراه حينما تعود الكرامة والإنسانية للمواطن العربي. للأسف الشديد اغتيل ناجي العلي، اغتيل في نهاية الثمانينات، ولم يسعنا أن نرى وجه حنظلة، ولم يسع لناجي العلي أن يرى المستقبل التي تعيشه أوطانها اليوم. ناجي العلي في إحدى كاريكاتيراته كتب: أنا أفكر إذا أنا موجود. هو كان يستدعي مقولة فلسفية شهيرة جدا ديكارت قالها في القرن الخامس عشر حينما كانت أوروبا تنتقل من عصور الظلام إلى عصور التنوير. عندما قال أنا أفكر إذا أنا موجود كان يتحدث، لم يكن يقصد ذلك التفكير الروتيني الذي نمارسه نحن بشكل معتاد، ولكن كان يتحدث عن استخدام ملكاتنا الفكرية بالشكل الصحيح، أن يكون لدينا حس النقدي، وأن لا يخضع المواطن أو الشخص حينها في أوروبا لسلطة أو أبوية الكنيسة أو السلطات التي كانت تحاول أن تمنعه من التفكير. بعد أيام قليلة ستمر عامين على ذكرى وفاة محمد بوعزيزي. محمد بوعزيزي لم يكن أقل أهمية من ديكارت، وإن علمنا شيئا محمد بوعزيزي فهو أنا مواطن إذا أنا موجود. ذهب محمد بوعزيزي وحاول أن يمارس حق مواطنته بأن يشتكي إلى قسم الشرطة، فكلما لقاه من قسم الشرطة هو يعني لطمة في وجهه. بعدها شعر بأنه لا يعيش وأحرق نفسه، ومات بوعزيزي، ولكنه أحيا أجيالا كثيرة من العرب ومن الشباب العربي في مختلف الدول. أنا يعني كنت من الأشخاص الذي سنحت لهم الفرصة بزيارة كل من مصر، ليبيا، تونس، هذه البلدان العربية التي حصل فيها الربيع العربي قبل الربيع وبعد الربيع. هذا يعني من حسن حظي، وما شاهدته هناك من تغير بعد الربيع العربي استثنائي. ولكن لو كان هنالك شيء واحد يمكن أن أحدده وأقول أن هذا أهم شيء، هو حس المواطنة. اليوم المواطن العربي سواء في اليمن سواء في تونس لم يعد يستطيع السكوت، ولم يعد يستطيع أن يبقى أداة مسيرة فقط. اليوم مثلا تأتي من تعز مسيرة تقطع 300 كيلومتر فقط ليقول لشبابها هذا رأينا وهذا حقنا وهذا ما نريده. وبسبب هذا كله يعني هذه الأشياء كلها دفعتني للتفكير بطريقة أستطيع من خلالها أولا أن أربط بين الشباب وصانعي القرار، وأيضاً أمكن هؤلاء الشباب المختلفين أو الأشخاص في مختلف أنحاء البلد لكي يوصلوا آرائهم وأفكارهم. أنا اليوم عرفت أو سمعت عن قصة ناصر الحنش، سمعت عن قصة شمس، وهنالك آلاف بل عشرات الآلاف من المبدعين في أنحاء البلد كل مشكلتهم أو جل مشكلتهم بأنهم ليس لديهم وسائل لكي يصلوا لنا نحن الأشخاص في بقية أنحاء البلد أو في صنعاء في العاصمة. الفكرة بسيطة جدا. الفكرة هي عبارة عن نقطة تواصل ستكون في 10 محافظات في الجمهورية. سيكون هنالك 4 نقاط تواصل يستطيع من خلالها أي مواطن أن يذهب إليها ويتحدث عن مشكلته،
يتحدث عن قصة يريد أن يشاركها أو يتحدث عن إشكالية هو يعتقد بأن لديه حل إبداعي لها. طبعا سيتم التعاقد مع مقاهي الإنترنت في هذه المحافظات المختلفة بحيث يستطيع أي شخص أن يذهب إليها، ولكن هنالك شرط واحد. عندما يأتي شخص ويحدثني مثلا عن مشكلة معينة في البيئة التي يعيش فيه، كل ما أطلب منه هو أن يوجد حل أو يتحدث عن حلها. أنا أؤمن بقدرة المواطن ليس فقط على تشخيص المشكلة، ولكن أريد أيضا أن أدفعه إلى أن يوجد الحل. وأنا أؤمن بأن الكثير من الأشخاص يعني لديهم حلول إبداعية لكثير من المشاكل التي نواجهها فقط إذا أعطيوا الفرصة المناسبة. سيتم وضع هذه الفيديوهات في فضاء في موقع إلكتروني ستصنف المحافظات المختلفة. هنالك نظام جديد يسمى الليكويد فيدباك يسمح للمستخدمين بتقييم الأفكار بنقاشها، وهذا بشكل أوتوماتيكي سيسمح بتحديد أو تصنيف الأفكار الأكثر إبداعية أو الأفكار التي بالإمكان تطبيقها بشكل أو بآخر. سنوياً سيتم إعداد تقرير حول مدى تفاعل المحافظ مثلا، ما هي المشاكل التي تم حلها، ومن خلال الموقع سيكون لدى المواطنين قدرة على يعني تقييم المحافظ. وهذا هذا بالنسبة للطرفين مهم، يعني يستطيع المحافظ أن يرى كيف يراه الناس، ما هي الأشياء التي يمكن أن يعدلها أو أن يغيرها، وبنفس الوقت سيبنى جسر بين المواطن وبين صانع القرار بشكل أو بآخر. طبعا لأنه لا يوجد أسئلة من الجمهور فأحببت أن أضع الأسئلة لنفسي. يعني سيسأل البعض ولكن ما أهمية مثل هذا المشروع؟ أعتقد أولاً أنا أؤمن بأن الديمقراطية أكثر بكثير من صناديق اقتراع. لا يمكن أن نعتمد فقط أن نأتي بكل فترة كل 4 سنوات أو كل 7 سنوات ونعين شخص معين وبعدها ينتهي الأمر ونعود بعد 4 أو 5 سنوات لكي نعين شخصاً آخر. عندما نلجأ إلى هذا الأسلوب فإننا نسمع يعني وعود على طراز يعني سكة الحديد والمحطة النووية وما شابه. فمن من هذا المنطلق أنا أريد أن أسمح للمواطن بأن يكون مراقب لهذا الشخص الذي اختاره في صناعة القرار، وأن يعلم الشخص المسؤول بأن المسؤولية هي تكليف لا تشريف، وأن هنالك من يتابع باستمرار ومن يستطيع أن يقيم عمله بشكل أو بآخر. السبب الثاني هو في الحقيقة يعني خلال ال10 سنوات الماضية أكثر الأفكار الإبداعية وأكثر الأفكار الاستثنائية سمعتها في المقاهي، سمعتها في حديث عابر على تاكسي أو على باص، سمعتها من شخص ربما لن ألتقي به من جديد. هؤلاء الأشخاص يريدون أن يوصلوا أفكارهم لذلك يتحدثون. إذا استطعنا توثيق هذه الأفكار ودراستها فقد نجد الكثير فعلا من الحلول للمشاكل المستعصية التي نعيشها. وهنالك شخص آخر سيتساءل ولكن استخدام الإنترنت في اليمن محدود، لماذا تريد استخدام الإنترنت كوسيلة؟ هنالك سببان. السبب الأول هو أني أرى هذا الشيء كفرصة لا كعقبة. يعني نحن الآن نعيش ازدياد كبير جدا لمستخدمي الإنترنت في اليمن. يعني في إحصائية أخيرة يعني تجاوزت النسبة 15%، بينما كانت 5% قبل 5 سنوات من الآن. بالإضافة إلى ذلك أنا أرى في التلفون السيار أو المحمول فعلا أداة ستحدث نقلة نوعية ليس فقط في اليمن ولكن في مجتمعات العالم الثالث بلا استثناء. هنالك أكثر من 12 مليون مستخدم للهاتف النقال، هذا أكثر من عدد من يملكون بطاقات انتخابية. أنا أريد بعد 3 أو 4 سنوات من الآن ومع زيادة الاستخدام ونقص أسعار الهواتف الذكية بأن يكون لدى كل مواطن أداة للتواصل مع صانع القرار في يده. إذا أردت أن أتحدث أو إذا أردت أن أشتكي كل ما أريده هو أن أخذ كاميرا الموبايل وأتحدث فيها. وميزة هذا أننا في اليمن في بلد يتجاوز فيه الأمية 50%،
سأستطيع أن أستفيد أيضا من الكم الكبير من الحكمة الذي يوجد لدى بعض الأشخاص الأميين. بعض الأشخاص قد لا يكون لديهم الفرصة لم تكن لديهم الفرصة للتعلم، ولكنهم يعرفون الكثير ولديهم الكثير من الحكمة. يعني عندما أريد أن أعرف شيئا مثلا عن المهرة أو عن شبوة، فكما يقال أهل مكة أو المهرة أو شبوة أدرى بشعابها. في الختام يعني لا يمكن أن أتحدث عن مشاركة وعن كيف نساهم وأتحدث ل10 دقائق بدون أن أطلب منكم العون والمساعدة. هذه الفكرة بدأت قبل 3 أشهر، وأعمل حاليا عليها بالتعاون مع جامعة لوند في السويد، وسأبدأ بالعمل عليها فعليا بشهر 6 القادم. وأتمنى منكم آراءكم، أفكاركم أو عصارة أفكاركم. يعني هذه الصورة أقرب صورة استطعت أن أحصل عليها لكلمة عصارة أفكاركم. فأرجو منكم يعني إن كان لديكم أي أفكار أي آراء أن ترسلوها لي، لأننا بالنهاية لن نستطيع أن ننهض. لا يمكن لشخص واحد أو 2 أو مجموعة واحدة أن تنهض بالوطن كله. في الختام أقول لكم يعني قد تكون هذه خطوة صغيرة، ولكن كما يقال أو بالأحرى أن يقال الآن طريق ال1000 ميل قد تبدأ بتعليق على الفيسبوك أو فيديو على اليوتيوب. شكرا جزيلا.